السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ اش كتعاودوا؟ واش كلشي مزيان؟ هانيين؟ مبارك عواشيركم. واخا اختي تعطلت، دزت عليه السيمانة هذه في هذا العيد، غير سمحوا لي والله ماني قاده نصور، ما عندي خاطر باش نصور باش نلوح لكم. واليوم اختي نوض، اختي نوض يا ربيعة تصوري. صورت معكم اليوم الغدا فوت السيمانة دابا العيد، حيت ما كنكونش في الدار، كنمشي كنجي، غير كنعس في الدار كنخرج، داكشي علاش ما لقيت كيفاش نصور. درت العرضة في الدار نهار السبت، ولكن ما لقيتش شي حد يصورني، داكشي علاش ما صورت لكم، غير سمحوا لي. ايوا اختي هنايا غندير شوية اللحم في هذا البانيو هذا، درت فيها سكنجبير، البزار والحرقوم وشوية د القزبر يابس والملح صافي، والعطريه اللي جبت في ليلة العيد والله مازال ما درتها في الغراف ديالو ولا الكيسان ولا ما عرفت. هنايا ديك العطريه ديال اللحم، داكشي اللي غندير فيه شوية وصافي. غادي نشرب، غادي نديرها في الكوكوت ونشرب شوية، ندير في الكوكوت ونسد عليها، اصلا صغير دغيا كيطيب، غير بغيت يطيب دغيا حيت ما فايقين بكري، صبحين ناعسين، داكشي علاش. هنايا غندير فيه غير شوية اللحم، والطاجين درت فيه شوية اللحم، داكشي اللي درت. المهم غادي نوريكم كلشي، غادي تشوفوا ان شاء الله باذن الله. ايوا اختي كنتمنى يعجبكم وتقبلوا عليا، كنقول لكم شكرا لكم على المتابعة ديالكم، شكرا لكم على المشاهدة ديالكم. كنتمنى هذا الفيديو هذا حتى هو عجبكم. اختي كيبان لي لحم كثير ورجعت واحد الطريف جبته البارح، ولكن كيبان لي كثير. المهم ما كاينش اللي ياكل هذا اللحم نيت، انا ولادي راه ما كياكلش بزاف اللحم. باهو راه درت ليه الطاجين، غنوريكم غادي تشوفوا ان شاء الله باذن الله، حيت ما كياكلش العطريه، داكشي علاش. المهم شاركت معكم اليوم غير الغدا خفيف ظريف اختي، كنتمنى يعجبكم. المهم هنا درت فيه شوية الزيت، غادي ندير فيه ديك الطرف ديال اللحم، حيت ما مشحماش، كتبان لكم ما فيهش شحمه، واخا فيه شحمه انا كنحيدو، ما كنخليش الشحمه فيه. الوقت اللي كندير في المواكي كنحيد الشحمه كاملة، ما كنخليش فيهم. غادي نخلي ان شاء الله حتى تشحم مع الزيت بوحدها، راه دابا شربتها. وغادي ندير هنايا حتى تشحل ليا شوية، وعاد ندير فيه واحد البصله مقرده، وعاد نزيد فيه ديك العطريه اللي بقات وشوية الماء صافي. راه الطاجين كيبان لكم، غادي نوريكم ان شاء الله حتى هو كيف جا. درت فيها شوية اللحم والبصله ومطيشه صافي، داكشي اللي درت في هذا الطاجين هذا. وغادي غندير البطاطا نقلي صافي. المهم كنقول لكم الغدا ظريف خفيف اختي، كنتمنى يعجبكم وتقولوا عليا. غادي نخلي دابا تشحر شوية من تحت، وغادي نقلبوه، نخليه حتى تحمر شوية، وعاد ندير فيه البصله وندير فيه ديك الماء اللي بقات ديال العطريه، نزيد فيه شوية الماء صافي. غير زربت الفيديو، راه خليتها حتى تحمر بحال هكا، حتى تولي ديك اللون ديالها الذهبي ولا الحمر ولا ما عرفت. المهم كتجي زوين وصافي. غادي نخليه اختي هكايا، غادي ندير فيه البصله وندير فيه شوية الماء حتى تصفر ليا الكوكوت، غادي ناقصو، غادي نخليه كطيب شوية من هير، كتجي زوين والله، كتجي بحال هكا زوينة وصافي. غادي نقلي البطاطا. هادشي اللي درت ليهم اليوم، كنتمنى اختي يعجبكم وتقولوا عليا. وغادا اختي ندير دابا البصله هذا، واحد البصله كبيرة قرطتها غير هكايا، ما طحنتهاش في الهشوار، غير قرطتها وصافي. غادي نحط عليها. المهم العطريه درت ليه كلشي وصافي. الربيع راه عندي ديك القزبوريه، بس ما درت فيه ديك الخضر، كيجي الصراحة كيجي خايب مع اللحم اللي درت فيه ديك القزبور الخضر، كندير غير ديك يابس في اللحم هذا وصافي. نزيد شوية الماء نشري به داك البانيو، حتى حاجة اختي ما تضيع وصافي. غادي نسد عليه، غادي نخليه ان شاء الله حتى نسمع الكوكوت كتصفر، وغادي نقص، غادي نخليه غير شوية بحال الشمعة العافية، فهمتوا وصافي. غيطيب ان شاء الله. غادي نوريكم الوضع ديالنا كيف جا، كنتمنى اختي يعجبكم. المهم اليوم طليت عليكم، كنتمنى ما نغبر عاوتاني يا اختي. لا اله الا الله، والله وليت كنعجز، ما عرفت علاش وليت كنعجز شي حاجة سميتها التصوير، ما عرفت. وهنا اختي شوينا البارح درت اللحم، طحنتها غير الكفتة طحنتها في الدار، وجيت اختي كانت ديك الشويه بعد ما درت هذيك كيطيب، ومسحت هاد الشويه هادي. المهم ما شاركت معكم كلشي، حيت هاد الدار مربج كيف كنقول لكم دائما، ما كنخملش انايا حتى يفوت العيد الكبير، حيت عارفه اش كاين، كتكون غير تماره والروينه، كنحيد داكشي الفوق وكنخلي كلشي حتى يسال العيد ان شاء الله، غادي نصبنو غادي تفهمتوا. ولكن ما كنخليش الدار يكون موسخ، غير المهم الحاجة اللي كتبان قدامنا كنطرفو كنحيدوها، داكشي اللي كندير صافي. اختي غادي نمسح هاد الشويه حتى هي، نمسحها مزيان. درت فيها والبارح درت فيه جابيش باش يدير لي هذيك اللقطة، خسرها ليا، ما علينا، كانت شوية غير فيه الشوا صافي. حسنا اختي من الفخر الصراحة، ولكن الصحي هو الفخر، غير الفخر عند الحساسية ديالو ما كنقادش عليه، داكشي علاش كندير حنايا هذيك ديال الضو. ايوا اختي صافي غادي نمسحو، غادي نرديه. عاد اختي نمشي نغسل ديك المواعين اللي عندي ونشطب. المهم ما شاركت كلشي معكم، واش اللقطات وصافي. المهم غير ما نغبر عاودت على قناتي. داكشي علاش يا اختي كنتمنى هذا الفيديو حتى هو يعجبكم ان شاء الله باذن الله. الا كنت اول مرة كتفرجي فيا، عافاك اختي اشتركي وديري لايك، فيها باس الا درتيه. المهم كيف كنقول لكم، انا ما عندي خاطر هذا الفيديو، ما عندي الخاطر، ولكن قناتي فات درتها، فات بديت فيه، ضروري مرة مرة ان شاء الله حتى يكون الوقت، يكون خاطر، تكون كاع عندي، نبقى نستمر معكم ان شاء الله باذن الله. نهار نهار لا، دابا غير كنلوحو صافي، مرة مرة شحال. هذاك الشيء اللي كان، اللي جا من عند الله مرحبا به. ايوا اختي هذا مسحتو، غادي نركبو هذا وندير فيه المسمار ديالو ولا شويه. غادي اختي نمشي نجمع الدار، هاد البيت اللي كنقول لكم دائما غادي نخملها، راه جمعتها البارح، ولكن مازال ما حيدت ديك الطلا، ما حيدت ديك الغشه ديال المخاد باش نصبنهم، غير جمعتها وحيت شي مواعن فيه وشي ربينا. المهم عرفتوا العيد كي داير، تبارك الله ما شاء الله. والراس يلاه شوطت انا اليوم، الناس كياكلوا تبارك الله الشوايات، هذا الراس كياكل الكرشه، انا مازال عندي اختي في الفريغو. عندي الوقت، عرفت عندي الدري الصغير، والله الا ما كيخليكش. اول مرة يبقى الراس ديال العيد غير السيمانة في العيد. دائما انا كندير كلشي نهار العيد، ولكن الدري راه اختي صعيب الوقت صراحه. ما علينا، المهم شوطناها، وغدا ان شاء الله ولا بعدو غادي نغسل الكرشه، راه حيت نقيتها مزيان، غير مازال ما فيضات، مازال ما كردناها. داكشي علاش ما حيت ديك الوساخ ديالو كامل والمصاري ودرتهم في الفريغو. اختي غادي نمسح ديك الطبلة، الله الا هاد الشويه راهي حسنه اختي، الله الا كتعاونك، كتحط فيه المسامر لتحت، تبصيل، فهمت، كلشي كتهز لك من تحت. ايوا صافي، باش اختي نشطب ونشفي الطاس. هانتوما معايا، غادي نوريكم ان شاء الله الغدا. غنقد هذيك شوية تحيد عليا، غادي نحط الغدا ان شاء الله يتغداو، وديك الساعة عاوتاني غنوض اختي ندير الرونه ديال المواعين، راه ضروري اللي درتي درتي. سبحان الله، اليوم عاد ليه، غدا عاود ليه. يا اختي نوريكم هنا المرقه، ضروري اختي شوية المرقه، بغينا نغمسو اختي على الغدا هذا. شتي تبارك الله كيفاش كيجي خبز، والله ما عجنت، عجنت البارح وعندي، وهذا يجيبو الراجل دابا ملي يجيب ديك الخبز، صافي خليت هذاك حطنا هذا. شوف اللحم كيفاش كيجي، انا ما دايرة فيه السكر، شفتهم كثير الناس كيدير فيه شي السكر شي العسل، انا ما درت فيه لا السكر العسل، غير خصك تخلي هذيك الزيت تحمر فيه مزيان وتناقص عليه البوطه، ما تزيد فيه الماء، صافي غتجيك القياس ديالكم نتوما اللي تعرف اللي بغيتي تاكليه. كاين اللي كيبغي بزاف فين شاف بحال اكثر من هكا. حنايا اختي الدراري بغينا اختي نغمسو وصافي. حطيت لهم شوية الزيتون، البطاطا نحطو فوقو. هذا هو الغدا ديالنا اليوم، شتي هنا اللحم بالبطاطا مقلي. صافي اختي، الله يقبل، الله جاد البركه. درنا ديك النهار جوج مرات باش درت ديك ديال البرقوق، نهار عندي العراضه درت البرقوق، شي نهار درت اختي ديال المشماش، غير ما كنصورش. المهم ها هو الغدا ديالنا والمناض الخبز، الله يقبل، الله جاد البركه. نسيت هنا ال dessert ما حطيتوش، حتى ندخل اختي نتغدى عاد فكرت ما صورتوش، حتى دابا كنهضر المونتاج عاد كيبان ليا، سمحوا لي صافي. المهم اختي كنتمنى يعجبك هذا الفيديو هذا خفيف ظريف. هنايا غادي نسالي معكم الفيديو، غادي نقول لكم السلام عليكم الى الفيديو الجاي ان شاء الله باذن الله. اختي الا كتشوف هذا الفيديو يستحق اللايك، اختي ديري، ما تنساني باللايك ديالك، هو اللي كيطلع لك شي بلايص اخرين. تعرفت كنتعطل فيهم وما كنلوحش الفيديوهات، وانا يلاه البداية ديال القناة. ايوا اختي لا اله الا الله. صافي اختي الغدا كيبان لكم، شتي نقرب لكم الكاميرا، الا كيصوري الدراري ما كتجيش الكاميرا مزيان، كيحركوا الكاميرا ما كيجيش الفيديو مزيان. الا حطيت في هذاك ديال التصاور كيجي مزيان، ولكن ديال ما تصورنا غير الدري شفتوه كيتحرك، غير سمحوا لي وصافي في هذا التصاور. المهم كنتمنى يعجبكم اختي، فيه الوسواس ضروري نمزحو انايا. يا اختي غادي نصب المناضه هنايا الدراري، وحطيت هذاك الاخر حتى هو اللي بغى يشرب. انا ما كنشربش المناضه صراحة، ما كنشرب دائما، ودابا كنرد على الدري كنخافو اصلا كاع ما كنشربو، كنشرب الاخرى. صافي اختي رفت هذيك الزيت وغنديهم ان شاء الله لبيت يتغداو. هذا هو الغدا ديالنا، الله يقبل عجاد البركة. ايوا اختي كنقول لكم هنا السلام عليكم، الفيديو الجاي ان شاء الله باذن الله تقبلوا عليا صافي.